مساءكم سعادة أزلية حالية أبدية أمدية سرمدية. أما بعد، ألقى الفؤاد مداد الشعر صوب يدي، والصدر يشكو أجيج النار في كبدي. فاستعبر الطرف من فرط الجوى حزنا حتى ارتوت صحفي من عبرة الكمد. هل لي بليل وديع سر بهجته، وصل لروحي يداوي السقم في جسدي. فلست أدري إذا طاب اللقاء ضحا، هل يهنأ القلب أم ينشق كالقدد. يا مهجة القلب، إني في الهوى ولم، وما على الصب إذ ينأى عن الرشد. قد تاه شعري في عينيك إذ سرقت مني سويداء قلب فيك متقد. ليت لما في رحيق العشق يغرقني حتى أبيت به روحا بلا جسدي. قد عشت في أرق للبين يا لهفي، على فراقك محتوم ومنعقد. فهل يغيث فؤادي في الهوى رمق، فهل يغيث فؤادي في الهوى رمق، فهل يغيث فؤادي في الهوى رمق يرقى به العيش أو يطوى به أمدي. شكرا لكم.